اهلا بيكم، معاكم عمار عادل في حلقه جديده من سلسله ابدا من الصفر. النهارده هنتكلم على حرف ال H، وهو حرف بنسميه حرف ماجيكال. ليه؟ او حرف سحري، لانه لما بيجي مع حرف تاني بيغير صوته، ممكن هما الاتنين ياخدوا صوت مختلف تماما. زي مثلا لو جه مع حرف ال P، لو جه عندنا حرف P مع حرف H بتنطقه ف زي الاف، فنقول مثلا elephant اللي هو فيل، او phone اللي هو موبايل او تليفون. تمام. لكن لو جينا مع حرف زي حرف الجي، فالاتنين مع بعض الجي اتش بتنطقوا برضه ف، زي كلمة enough يعني كافي، او كلمة laugh يضحك. بس ناخد بالنا ان لو جه معاهم حرف اي فبقت اي جي اتش، ساعتها بتنطقوا اي، والجي اتش بيبقى ملهاش صوت، فنقول مثلا هاي اللي هو عالي، او نايت اللي هي ليلة. تمام. لو جه معانا بقى حرف اس مع حرف اتش، الاتنين مع بعض بتنطقوا شا زي شين، فنقول مثلا شاي خجول، او شير اللي هو يشارك. لكن لو جه معانا حرف سي ساعتها بتتنطق تشا تشا. ولاحظوا الفرق بين الشا والتشا، هو بس مجرد صوت الت او التي اللي في الاول، فالسي اتش كأن فيها تي في الاول، فنقول تشا تشا. فنقول مثلا تشير تشير يعني يبتهج، او تشير اللي هو كرسي. خلي بالكم ما تجيش تقول لحد مثلا عايز شير اقعد عليه، لان كده قلت انت عايز مشاركه تقعد عليها. تمام كده، يبقى الشير اللي هي من غير ته كده تبقى دي يشارك، اما تشير اللي هو كرسي. تمام. حرف التي بقى لو جه مع حرف الاتش بيبقى ليه نطقين، يا اما بيتنطق ذا، وهنلاحظ ان دايما في الصوت ده او غالبا في الصوت ده بيبقى معاه حرف اي، فمثلا تي اتش اي نقول ذا. their اللي هو ملكهم، او they هم. لاحظوا ان تي اتش جه وراها حرف اي. اما لو جه وراها اي حرف تاني زي كلمه مثلا think يفكر، بيتنطق ث زي ثاء think، او thank اللي هي شكرا. انتظرونا في حلقه جديده من سلسله ابدا من الصفر. اسمع الفيديو اكتر من مره عشان تتعود على الصوت، وحاول انت تطبقه في حياتك. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب على اليوتيوب.